بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا عسر يسرا दोनों दफा ऐसे आ रहा है यार, देख के पढ़ो. إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم.